الله طقيته بالسيف. بس يلا خليني اقف يمك اطققك شوية. ايش عاجبك تسمع؟ ايش عاجبك؟ ها بديت تغار. انا جمهور اكثر من جمهورك، لا تعاند. انت ما يعرفك انت، انا جمهور اكثر من جمهورك. السلام عليكم. عليكم جيت لك مع جمهوري حبيبتي. السناب عادي ما عندي شغل. دقيقة استاذ، من رخصتك. نعم. شلونك؟ حبيبي. جاي ترسمه، تحكي وياه؟ ايش عندك؟ الشعراء بياتنا تتدخل. شعراء؟ أنت انت شاعر؟ شاعر. بس دقيقة، بس دقيقة. إيه، نعم. شعراء، شو اسمه هو؟ ابو السيب. ابو السيب. وانت؟ يعني شعر خطر. TNT حضرتك. جماعة TNT. عافية، لازم الشعراء يبتعدون عني 100 متر. الله. انفجر خطر. انت هيك شاعر. نعم. سمعنا شيء شعرك، تفاصيل. سمع. شو شلونك بالوزن؟ ايش تكتب انت؟ عمودي تكتب عمودي؟ اطيحه للعمود. عمودي الطيحه. نعم. مفتوح؟ اسده للمفتوح. تكتب نثر؟ نبخل النثر. الله، تم كم القصائد كلها بمالك. نعم. يا الله يا الله، بيها الخير. اي صديقي، شلونك بالاوزان؟ عجبك. ايش تبي؟ موشح، اريد بالوزن، اي موزن اكتب لي، موشح اي شيء. كم كيلو رايد؟ حبيبي مو طماطه. نعم. شعر. انت شايفك شاعر جديد من ذول خربوا الشعر. ايه انت ايه. انا خربت الشعر. اي نعم. احكي لي شيء من ملاتك. بس دير ترى هذا يبوك شعر. منو؟ ابو السيب يبوك شعر؟ اي دير بالك. يعني احكي عليك كيف؟ يلا okay. راح احكي لك وزن وقافيه وانت ارتجالي اكتب لي عليها. روح. مشكلتي. حبيبي مشكلتي مو مشكلتك. اي مشكلتي بعد بقلبي يكبر احس. بس المصيبة بعيني كل الصغر. طار بغرور مرايته من الذهب ومراية العصفور ورقة شجر. حلو. شلونك؟ اريد هيك صوره، شلون هاي مراية عصفور ورقة شجر؟ شلونك بالصور انت؟ الصور والله اذا نيكون تجيب لي اعطيك لك صور الشوق. صور شعرية يا ابني. شعرية؟ نعم. يلا سمعني قصيدة نيكونيه. انت خشقي الشجر مو؟ اسمع. قبل اسطور تحلمت بالاكل. يا الله. اكل لما يطلع كرش بالظهر. ويلي. مشكلتي من فزيت من الحلم. ايش لقيت؟ لقيت امه مسويه ورقة شجر. الله. حبيبي ورقة شجر تقبل ابو السيف؟ صديقي هاي مشاكل عائلية بينك وبين امك. اوف هاي الاشياء، اريد شعر، مرقه الشجر، ما هاي مشاكل اجتماعية. طيب غير هذا، طيب غير، طيب غير، بس قلت لك صوتك ترى. صوتي صوتي لا يسمع. انظر الى الجانب الايسر من جاي احكي مو جاي احكي شعر. شعر روح. انظر الى الجانب الايسر من صدري اتراشق. لا ده اراجيف. حبيبي شعر شبيك؟ كمل. اتراشق. هذا انا اتراشق. حلو. انظر يا من اجفاني الى اجفاني اترى دم. هسه اجيب لك اضماد. هذا اضماد يا اضماد. لا شعر والله شعر. كمل. اترى دم. لا هذا انا اترى دم. تسوي لي هيك على بيها. انظر. نظرة. انظر. ايه. انظر. ايه. انظر. وين؟ الى ذلك المطعم. ايش بيه؟ اتراقص؟ ايه؟ هذا انا اتراقص. ولك دولي منها، ولي مو شكلتي.